السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم باترون لعمل نجمة، بحيث إن احنا ممكن نستخدمها لعمل فرع زينة لرمضان كل سنة وانتوا طيبين، أو ممكن كمان نستخدمها في زينة أشجار الكريسماس، وممكن كمان نزين بيها المفارش، وممكن كمان نزين بيها الملابس. نقدر نستخدمها أكثر من استخدام، وكمان لو شبكناها في بعضها نعمل اكثر من نجمة او اكثر من وردة، وشبكناها في بعضها نقدر نحصل على شال او نحصل على مفرش. يعني نقدر نستخدمها اكثر من استخدام. وحبيت النهاردة كمان ان انا اشرح لكم الباترون واوضح بعض الرموز الخاصة بباترون الانجليزي المكتوب. كلكم طلبتوا مني كتير او اغلبكم طلب مني كتير ان احنا نبدأ نشرح باترونات كتير. عايزين باترونات اكتر يا رندا؟ عناية والله. حاضر، انا والله كل ما بقدر اطبق معاكم حاجة بالباترون بطبقها على طول. وان شاء الله طبعا في الفترة اللي جاية هحاول ان يكون في باترونات كتير جدا، سواء للملابس او للمفارش او للزهور او لاي حاجة طبعا احنا بنطبقها مع بعض. وان شاء الله كمان هنزل لكم باترونات كل العرايس اللي احنا نزلناها او نزلتها على وي الفترة اللي فاتت. تعالوا بقى نشوف مع بعض الباترون اللي معانا دوت شكله ايه، والرموز المكتوبة جواه عبارة عن ايه. اول حاجة طبعا عندي هنا دي الدايرة دي بالشكل ده بيقصد بيها، ونكتب طبعا الرموز بتاعتنا من هنا من الاول. الدائرة بالشكل دوت دي دائرة سحرية، ولو كانت دائرة بس بالشكل دوت هتبقى دائرة مكونة من مجموعة سلاسل. دائرة من مجموعة سلاسل. يعني احنا دلوقتي هي الدائرة كانت دائرة بس انا هبدأها معاكم بدائرة سحرية. انا عملتها سحرية لان انا حابة ابدأها معاكم بدائرة سحرية، لكن طبعا كرمز هو رسمه الباترون كان راسم الدائرة العادية خالص اللي هي مكونة من مجموعة سلاسل. هنعد كمان نشوف 1 2 3 4 5 6. هو اساسا بتبدأ الوردة بتاعتي او النجمة بتاعتي ست اضلاع. فبالتالي احنا بنعمل لما بنيجي نعمل لما بيكون هو راسم لي زي كده شكل صامت ملهوش عدد، مش كاتب لي عدد، مش راسم لي عدد السلاسل. بما اننا طبعا عارفين ان احنا هنعد السطر الاول، شفنا عدد الغرز اللي فيه قد ايه، انا لقيتها 6، اذا يبقى احنا عندنا المفروض نبدأ ب6 سلاسل. وعامة انا بفضل كمان حتى لو هو كاتب لي باترون مكتوب، احيانا بفضل ان انا اشتغل بالدائرة السحرية لما بكون بعمل حاجة حابة ان هي ايه تكون السنتر او المركز بتاعها دايما. تعالوا نشوف بقى ايه تاني الغرز الموجودة. بنرتفع، هو هنا مفروض الارتفاع هنا اهو بالشكل ده، هي المفروض 3 بس انا زودت، ما حصلش حاجة مش مشكلة. هنرتفع 3 سلاسل، وطبعا هنكمل في نفس المكان. الرسمة جايالي كده. طب ايه هي دي؟ بالشكل ده كده، وفي شرطة او لفة على كل الاشكال دي زي ما احنا شايفين. دي غرزة كلاستر. غرزة الكلاستر بنشتغلها ازاي؟ ان انا طبعا برتفع، انا من هنا هرتفع 3 سلاسل، وفي نفس المكان اللي انا واقفة فيه هدخل واشتغل عمود 2 عمود بلفة. وطبعا دي زي ما احنا شايفين، بس قبل ما اكتب طبعا نكتب الرمز الاول. بتكون شرطة كده نازل منها 1 وعليها قوسين كده بالشكل ده، او 1 طبعا مقوس زي ما احنا شايفين، وعليه كل واحد نازل عليه شرط او لفة اللي هو الشكل ده. دي كده غرزة كلاستر او غرزة عنقود. غرزة العنقود اشتغلنا بيها مع بعض اكتر من حاجة قبل كده، وهشرحها معاكم دلوقتي تاني برضك بطريقة طبعا واحنا بنشرح مش بالتفصيل، يعني مش هشرحها بالتفصيل، لكن هشرحها برضك عشان نطبق بيها الوردة او النجمة بتاعتنا. داخل غرزة الكلاستر نفسها هنلاحظ ان في ايه، في حرف التي ونازل منه الواحد، او حرف التي عامه، يعني الشرطه ونازل منها 1. انا دايما لما بشرح معاكم، في ناس يا جماعه ما بيعرفوش يقروا انجليزي، فبالتالي لما باجي اشرح غرزه العمود بقول ان هي شرطه من فوق ونازل منها 1 وعليها لفه. دي غرزه عمود بلفه. احنا لو ناخد بالنا ان غرزه الكلاستر هنا دي كمان، يعني هو ممكن تكون مكونه من اكتر من عمود على فكره، مش بس 3، ممكن تكون مكونه من 5 اعمده، من 6 اعمده، زي ما انت حابه تنفخي الغرزة بتاعتك. لان غرزة الكلاستر من الغرز المنتفخة، من ال3 غرز المنتفخة في الكروشيه. وايه هم الغرز المنتفخة عشان برضك نقولهم بالمرة؟ هي غرزة الباف وغرزة الفشارة او البوب كورن.
دلوقتي احنا هنلاقي ان غرزة الكلاستر او غرزة العنقود دي بتبقى عاملة زي عنقود العنبية، طالع منها 3 غرزة عمود بلفة. يعني هو عايزني اكونها من غرزة عمود بلفة، 3 عمود بلفة في الغرزة الواحدة. واتفقنا ان الرمز ده للي بيعرف انجليزي طبعا هو حرف التي وعليه لفة، واللي مش بيعرف انجليزي هي شرطة ونازل منها 1 وعليه لفة. ده العمود بلفة. يبقى احنا كده عرفنا غرزة العمود بلفة وعرفنا غرزة الكلاستر. بعد كده هنلاقي ايه بعد غرزة الكلاستر؟ عندنا 3 دوائر، شايفينهم؟ 3 دوائر مش مظللين، 3 دوائر فارغين. ودي غرزة السلسلة، ممكن تجيلي بشكل دائري كده، ممكن تجيلي بشكل بيضاوي كده زي ما احنا شايفينها، شكل البيضة كده شوية. بس اهم حاجة ان هي ما تكونش مظللة من الداخل، دي السلسلة. في كمان احنا المفروض طبعا هنا بيكون في منزلقة اللي هي بتكون دائرة بردك، بس واخدين بالنا الفرق ما بين الدائرة الفارغة اللي هي مش مظللة والدائرة المظللة. المظللة هي ايه؟ غرزة المنزلقة سليب ستيتش او الغرزة النائمة او غرزة المنزلقة. وبيكون ليها علامة تانية كمان اللي هي كده شكل التمانية شوية او شكل الكوبري. ايه تاني عندي هنا في الباترون؟ وانا عندي هنا دلوقتي طلعنا بقى واشتغلنا اول غرزة كلاستر او غرزة عنقود وبعديهم 3 سلاسل، وبعد كده عنقود و3 سلاسل وكلاستر و3 سلاسل، وهكذا الغرزة بتاعتي و3 سلاسل بكررها 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بقى في غرزة منزلقة. طيب بعد كده المفروض ان انا بروح اشتغل داخل ايه؟ داخل ال3 سلاسل. انا طبعا المفروض ان انا قفلت هنا خلاص بمنزلقة، همشي كمان بمنزلقة كمان لغاية ما اوصل لل3 سلاسل بتوعي، وهنشوف الشغل دلوقتي مع بعض. داخل ال3 سلاسل دول هشتغل دي كده هي واحدة وبعديها 3 سلاسل وتاني غرزة كلاستر او عنقود، الاسمين واحد على فكرة، في نفس ال3 سلاسل. شايفين في الفراغ اللي فيه 3 سلاسل هشتغل غرزتين كلاستر او غرزتين عنقود ما بينهم 3 سلاسل. بعد ما بخلص الغرزتين داخل الفراغ فوق غرزة الكلاستر اللي تحت بعمل سلسلة مسافة، وبعد كده بروح اكمل تاني في كل فراغ، يعني كل 3 سلاسل بشتغل فيهم غرزتين منتفخين وما بينهم 3 سلاسل وبعديهم سلسلة واحدة. السطر ده كله بيكون بالشكل دوت، وبيكون طبعا تزايد عندي في الغرز. هيكون عندنا بدل ما احنا عندنا 6 هيكون عندنا 12. نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مظبوط كده. بعد كده مفروض ان انا بقفل هنا بغرزة منزلقة بالشكل ده، وفي نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة وهقفل وهشتغل سوري غرزة ايه؟ علامة الزائد دي ايه؟ علامة الزائد او الفي بالشكل ده، دي غرزة حشو سنجل كروشيه. هنشتغل غرزة حشو وبعد كده بدون اي مسافات، مش هاخد اي مسافات، هروح لل3 سلاسل اللي هنا دول وهشتغل عليهم زي ما احنا شايفين. ده حرف التي نازل مش عليه لفات. ايه الغرزة دي لو تفتكروا؟ لو نراجع مع بعض، الغرزة اللي بتكون شرط حرف التي للي جماعة هكررها تاني عشان ما حدش يقول لي يا رندا انت ليه بتقولي شرطة ونازل منها 1. سامحوني يا جماعة، انا لازم طبعا ان احنا نرضي كل الاذواق وكل الناس، ومن حقهم طبعا علينا ان احنا نقدم لهم المعلومة بطريقة سهلة وبسيطة يقدروا يفهموها. دلوقتي عندي التي بالانجليزي او شرطة ونازل منها 1 كده، بس مفيش لفة في النص. هنا عندي العمود بلفة، كان فيه لفة اهو، هنا مفيش لفة. طب الغرزة دي غرزة ايه؟ ها حد فاكر؟ الغرزة دي غرزة نصف عمود اللي ما فيهاش لفة. طيب بعد غرزة النصف عمود هيشتغل ايه؟ هيشتغل اهو شرطة ونازل منها 1 او حرف التي وعليها شرطة. الغرزة دي زي ما اتفقنا هي غرزة العمود بلفة. هكتبها لكم هنا تاني كمان عشان يكونوا تحت بعض. دي عمود بلفة. احنا كده حتى كمان اهي جت بالترتيب، حشو نصف عمود عمود بلفة، يعني كأننا بنعمل الكورس بتاعنا. بعديها غرزة ايه؟ غرزة عمود ب2 لفة. هنلاقي حرف التي او الشرطة اللي نازل منها 1 وعليها 2 لفة، يبقى ده ايه؟ تلقائي كده اكيد عرفنا عمود
2 لفة. بعد كده هشتغل سلسلتين، وفي بقى علامة جديدة هنا علينا خالص اهي، شكل نقطة المية، شايفينها بالظبط شكل نقطة المية، وليها اكثر من شكل على فكرة. ممكن يجيبها لي بس يعني هحاول ابسط المأمورية شوية. ممكن يجيبها لي 3 سلاسل ما بينهم غرزة منزلقة، او 3 سلاسل ما بينهم غرزة حشو، او يجيب لي نقطة المية دي. ها، حد عارف ايه هي الغرزة دي؟ الغرزة دي هي غرزة البيكو. غرزة البيكو بنزين بيها كل غرز الكروشيه، بتكون فوق الغرزة نفسها، بتكون اما بتتقفل بغرزة منزلقة او بتتقفل بغرزة حشو. عدد الغرز اللي فيها اما بيكون 3 او بيكون 5 سلسلة. 5 سلسلة، نكتبهم بالعربي بردك، سلسلة. وهنشوف دلوقتي احنا طبعا هنعملها عندنا هنا ب3 سلسلة بس. بعديها هشتغل سلسلة واحدة وارجع تاني في نفس ال3 سلاسل اللي انا ما خرجتش عنهم. هعمل عمود ب2 لفة، وبعديه عمود بلفة، وبعديه نصف عمود، وبعد كده بدون اي مسافات، مش هاخد اي سلاسل، هروح للسلسلة اللي تحت وهشتغل فوقيها غرزة حشو. وهكرر بقى المسألة دي كمان 6 مرات، يعني دي اول مرة، هنكررها كمان 5 مرات بعديها، يبقى العدد معايا الوردة بتاعتي 6 ضلوع. تعالوا بقى بسرعة كده نطبق الوردة بتاعتنا. انا طبعا عارفة ان شرح الباترونات بياخد وقت، بس يا جماعة انتوا اللي طلبتوه. انا بكون مبسوطة كمان لما بقضي الوقت معاكم جدا على فكرة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنجرب كمان الطريقتين عشان محدش يقول ان انا في حاجة نقصت مني. دلوقتي انا لو هشتغل دائرة عادية هعمل دائرة مكونة من 6 سلاسل. طالما الضلوع عندي هنا في الوردة او النجمة 6 سلاسل، يبقى نعملها 6 سلاسل. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط. طبعا اي خيط تشتغلوا بيه عندكم متوفر يا جماعة، صوف، نول فرنساوي اللي هو المكرمية رفيع، مكرمية تخين، تشتغلوا بالقطن، ايا كان بقى الموجود عندكم المتوفر. النجمة دي ممكن نعملها من بقايا الخيوط. وطبعا حبيبتي هي عارفة ان طلبت مني ان احنا نشتغل حاجات من بقايا الخيوط، وانا بشتغل لها والله حاجات كتير من بقايا الخيوط عشان خاطر ما نهملش اي حاجة. انا معايا الحلقة اللي عملتها على الهوا، هلف الخيط واسحبه بالابرة واخرج من الحلقة دي، واشد الخيط كده بحيث ان احنا نقفل عقدة البداية. نشتغل 6 سلاسل، بيكون عندي حلقة على الابرة، بلف الخيط وبخرج منها تاني 2، بلف الخيط وبسحبه وبخرج 2، بلف الخيط وبخرج 3 4 5 6. بالشكل دوت انا عملت 6 سلاسل. لو هقفلهم هنروح لاول سلسلة عندي في الضلع الخلفي اهو. لما بنيجي نشتغل يا جماعة على السلاسل في بداية اي شغل، انا ما عنديش ضلع، يعني ما عنديش حرف في كامل، ما عنديش حرف في كامل ادخل فيه. عندي ضلع امامي اللي هو الفرونت لوب، وعندي الباك لوب اللي هو الضلع الخلفي. اسهل حاجة طبعا تشتغلي فيها هي الضلع الخلفي في السلاسل. هدخل وهلف الخيط واخرج كمان من الحلقة على الابرة. بالشكل ده بكون عملت غرزة منزلقة. دي الدائرة لو انا هشتغلها طبعا مكونة من 6 غرز او 6 سلاسل. هوريكم بردك الدائرة السحرية لو هنعملها. بجيب الخيط بتاعي، بسيب مسافة من الخيط على صباع او صباعين زي ما انتوا حابين، بلف الخيط بتاعي بالشكل دوت، وبعمل حرف الاكس او علامة الفي، بلف ايدي بالشكل ده. باجي من تحت الحلقة الاولى بدخل بالابرة واخلي الحلقة بتاعتي فوق الحلقة التانية، بسحب الخيط من الحلقة التانية بالابرة واجيبها من تحت الحلقة الاولى، واخرج الخيط من ايدي. بس اتأكد طبعا ان طرفين الخيط اللي متصل بالبقرة واللي مش متصل بالبقرة داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين اهو. وببدأ بعد كده ارفع الخيط المتصل بالشلة على ايدي واقفل بغرزة سلسلة، علشان الدائرة السحرية بتاعتي اقدر اشتغل فيها من غير ما تفك مني تاني. ودايما اراعي كمان الخيط دوت ما يفكش مني خالص. بالشكل دوت ببدأ اشتغل بقى الوردة بتاعتي او النجمة بتاعتي. اول حاجة عندي هنا المفروض ان انا ببدأ اشتغلها هي غرزة ايه؟ غرزة العنقود او غرزة الكلاستر.
هنشتغل 3 سلسله. مفروض ان انا طبعا قفلت بسلسله، هل يا رندا هتشتغلي 3 سلاسل بعد السلسله اللي قفلتي بيها الدائره، ولا هتشتغلي بس 2 وتكملي بالثالثه دي؟ لا، هكمل بالثالثه دي وهشتغل بس 2. يعني دايما الغرزه اللي بنقفل او السلسله اللي بنقفل بيها الدائره السحريه هعتبرها دايما من عدد ارتفاع اول غرزه بشتغلها. لو انا هشتغل داخل الدائره السحريه دي غرز حشو مش هرتفع حاجه تاني، وهكون السلسله دي الارتفاع بتاعي. لو انا هشتغل غرزة نصف عمود هرتفع سلسلة كمان عليها يبقوا 2. لو هشتغل غرزة عمود بلفة زي ما هنشتغل دلوقتي هرتفع كمان 2 يبقوا 3 غرز سلسلة. بعد كده المفروض ان انا اكمل بقى في نفس المكان اللي انا فيه الغرزة بتاعتي اللي هي غرزة الكلاستر. هلف الخيط، انا معايا حلقة على الابرة، الف الخيط على الابرة وهدخل في نفس الفراغ، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. مفروض معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، ده انا لو بكمل عمود بلفه عادي، لكن انا عايزاها تكون ال3 اعمده اللي معايا كلهم ملفوفين بلفه واحده من فوق بغرزه كلاستر او غرزه عنقود. يبقى هسيب الحلقه الاخيره دي معايا على الابره مش هسحبها. هكمل تاني العمود اللي بعده رقم 3، هلف الخيط على الابره وهدخل في الدائره بتاعتي من تحت، الف الخيط واخرج تاني، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقه الثالثه معايا على الابره. اول غرزة بس هيكون معايا زي ما انتم شايفين 3 حلقات، لكن بقية الغرز هيكون معايا 4 حلقات. ليه يا رندا طب هيبقى معايا هنا 3 حلقات؟ لان انا هنا ما عنديش حلقة اساسية، فبالتالي ال3 سلاسل اللي ارتفعتهم دي الحلقة بتاعتهم. يعني العمود الاول اللي انا اشتغلته هنا دي الحلقة بتاعته. بعد كده هلف الخيط واخرج من كل الحلقات دي زي ما احنا شايفين، وهقفل بسلسلة، وكمان هعمل سلسلتين جايين كمان، ادي 1 2. يبقى كده دول ال3 سلاسل بتوعي، قفلت بواحده وارتفعت 2، عملت ال3 سلاسل اللي هو ايه كاتبهم عنده في الباترون. بعديهم هعمل تاني غرزه كلاستر. انا دلوقتي بقى ايه هنشوف ان احنا هيبقى معانا 4 حلقات، لان انا في الاساس اهو معايا حلقه، ومفروض ان انا هشتغل عفوا مفروض اني هشتغل 3 عمود بلفه لغايه نصهم، وهسحبهم كلهم في حلقه واحده. هلف الخيط وادخل كده، ادي 1 هشتغل نصه عمود بلفه، بخرج حلقتين منه بس، واخلي الحلقه الثالثه على الابره تاني 2 3. كده معايا 3 عمود بلفه، اشتغلت نصهم وسبت اخر حلقه في كل واحد فيهم على الابره، ومعايا ايه الحلقه الاساسيه بتاعتي على الابره. اذا انا معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج منهم هما الاربعه. بعديهم بشتغل 3 سلسله، 1 2 3، منهم واحدة طبعا بنقفل غرزة الكلاستر من فوق، وبعد كده السلسلتين التانيين دي المسافة بتاعتنا. عفوا انا كده اشتغلت ايه، اشتغلت 2 غرزة كلاستر زي ما احنا شايفين. المفروض ان انا كمان هشتغل ايه 1 2 3 4، هشتغل كمان 4 غرز بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت، خلصت ال6 غرز بتوعي، وكمان عملت ال3 سلاسل اللي بعد كل غرزة. في المرحلة دي خلاص المفروض ان انا ايه، بس طبعا قبل ما اقفل بغرزة، قبل ما هقفل الدايرة السحرية بتاعتي هقفل بغرزة منزلقة فوق ايه غرزة الكلاستر. طيب هقفل في انهي سلسلة؟ هقفل في 3 سلسلة من اول عمود، ولا هقفل في السلسلة اللي انا قفلت بيها غرزة الكلاستر؟ لا، هقفل في السلسلة اللي فوق غرزة الكلاستر على طول، اللي هي دي اللي بقفل بيها الغرزة بتاعتي، لان المفروض ان طبعا السطر بتاعي دي بدايته بالشكل ده. قفلت بغرزة منزلقة. طيب طرف الخيط القصير اللي تحت ده هشده كويس جدا بالشكل ده زي ما احنا شايفين، ايه بتفتح تاني بالشكل ده اهو. قفلت الدائرة بتاعتي. عايزة اروح بقى اشتغل فين؟ عايزة اروح اشتغل في الفراغ دوت، في كل فراغ. يعني همشي انا هنا اهو فوق دي، همشي بمنزلقة بس واحدة لغاية ما اوصل للفراغ اهو، غرزة منزلقة واحدة بس. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنشتغل 2 غرزة عنقود او غرزة كلاستر او غرزة منتفخة وما بينهم 3 سلاسل. هرتفع 1 2 3، وهروح اشتغل كمان 1 2. خلاص احنا عرفنا كمان غرزة العنقود بنشتغلها ازاي. وبعد كده هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات، لان 3 حلقات ليه هما دايما 4، 3 حلقات لان انا لسه في اول السطر. بعد كده 3 سلاسل 1 2 3، والف الخيط بقى. هي دي اللي جايه دي هتبقى 4 حلقات، علشان احنا دلوقتي معانا حلقه على الابره.
هدخل واشتغل كمان غرزة عنقود، ادي واحد، واخلي الحلقة بتاعته على الابرة، عمود تاني واخلي الحلقة بتاعته على الابرة، عمود تالت واخرج من حلقتين منه واخلي الحلقة التالتة على الابرة. اصبح معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. بعد ما بشتغل الغرزتين وما بينهم 3 سلاسل اهم، بشتغل سلسلة واحدة، سلسلة. وبعد كده هنعمل ايه؟ هنروح للفراغ اللي بعده واشتغل بنفس الطريقة 2 غرزة عنقود او غرزة منتفخة وما بينهم 3 سلاسل وبعديهم سلسلة. ادي واحد نشتغل فيه عمود ونسيب الحلقة الاخيرة على الابرة، وده تاني عمود هخرج من حلقتين واسيب الحلقة التالتة على الابرة، تالت عمود هنخرج من حلقتين ونسيب الحلقة التالتة على الابرة. معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة، 3 سلسلة، ادي 1 2 3. تاني في نفس الفراغ غرزة كلاستر، 1. نرجعها تاني مع بعض، بيكون معايا حلقة هدخل والف الخيط وادخل وبعد كده الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة التالتة على الابرة، مش هخرجها دلوقتي. كده اشتغلنا 2 عمود، هنشتغل التالت اهو. معايا 4 حلقات في النهاية، الف الخيط واخرج منهم كلهم. بعد ما بخلص غرزة الكلاستر التانية في الفراغ باخد سلسلة مسافة واروح للفراغ اللي بعده، وهكذا في كل فراغ بشتغل 2 غرزة منتفخة وما بينهم 3 سلاسل وبعديهم سلسلة واحدة بس. هكمل الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت ال6 غرز بتوعي. فوق كل غرزة فيهم فوق كل فراغ فيهم هنشتغل 2 كلاستر ما بينهم 3 سلاسل وبعديهم سلسلة اهي، سلسلة. وبروح اقفل فين؟ بقفل في الغرزة اللي فوق غرزة الكلاستر اهي، الفراغ اللي فوق غرزة الكلاستر على طول، السلسلة طبعا اللي انا بقفل بيها الغرزة بتاعتي بغرزة منزلقة بالشكل ده. بعد كده هعمل ايه؟ المفروض ان انا طبعا في المكان اللي انا فيه دوت هرتفع سلسلة وهشغل غرزة حشو اهو. انا عايزة اشغل غرزة الحشو بتاعتي فوق السلسلة دي، فهرجع بالشكل ده كده واشتغل السلسلة الحشو بتاعتي. بعد ما اشتغلت حشو هروح اعمل ايه؟ انا هشتغل هنا فوق الفراغ فوق ال3 سلاسل دول، واروح اشتغل نصف عمود وبعد كده عمود بلفة وبعد كده عمود بلفتين. نصف العمود بتكون انا معايا حلقة على الابرة، هلف الخيط وهدخل في الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج تاني. معايا 3 حلقات، النصف عمود بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة، ادي 1 2 3. كده عملنا غرزة نصف عمود. غرزة العمود بلفة اللي بعديها بيكون معايا حلقة على الابرة، هلف الخيط على الابرة وهدخل تاني في نفس الفراغ الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بيبقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج من الاتنين. غرزة العمود ب2 لفة، معايا حلقة على الابرة بلف الخيط مرتين على الابرة وادخل في الفراغ الف الخيط واخرج. اصبح معايا على الابرة ايه؟ الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم واللفة اللي احنا خرجنا بيها دلوقتي، يبقى 4 حلقات على الابرة. هلف الخيط واخرج من 2، بقى معايا 3، هلف الخيط واخرج من 2، معايا 2 هلف الخيط واخرج منه. شايفين ايه بعد كده يا رندا؟ عندي بعد العمود بلفتين عندي سلسلتين وبعديهم غرزة بيكو. طيب سلسلتين ادي 1 2. غرزة البيكو بتتعمل ازاي؟ احنا اتفقنا هنشتغلها النهاردة ب3 سلسلة، هي بتتعمل ممكن ب5 سلسلة او ب3 سلسلة حسب الباترون. ما هو كده باترون عندي هنا المفروض ان هي بتبقى ايه؟ صغيرة مش كبيرة، فهنشتغلها ب3 سلاسل. انا اشتغلت السلسلتين، بعد السلسلتين هشتغل كمان 3 سلسلة وهحط ايدي على السلسلة رقم 2 اهي، هشتغل 1 2 3 وهقفلها بردك بغرزة حشو. يعني مش هقفلها بمنزلقة، هقفلها بغرزة حشو. لو هقفلها بمنزلقة هروح للفراغ رقم 2 اللي انا كنت ماسكاه بدخل فيه والف الخيط واخرج كمان حلقة على الابرة بالشكل ده، بكون عملت غرزة منزلقة وقفلت البيكو بتاعتي. لكن انا دلوقتي هقفلها بغرزة حشو، فانا رحت للسلسلة رقم 2 ودخلت لفيت الخيط وخرجت منها، بقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم وبكده اكون قفلتها بغرزة حشو. بعد البيكو عندي سلسلة، ارتفاع سلسلة اهي، وهروح تاني لنفس الفراغ واشتغل غرزة عمود بلفتين وبعديه عمود بلفة وبعد كده نصف عمود. تعالوا كده، اول حاجة عندي عمود بلفتين بنلف الخيط على الابرة مرتين وبدخل تاني في نفس الفراغ والف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين.
بعد كده عندي عمود بلفة، بيكون عندي حلقة على الابرة، الف الخيط على الابرة وادخل الغرزة بتاعتي اشتغلها، الف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. غرزة النصف عمود بلف الخيط على الابرة وبدخل الغرزة بتاعتي، الف الخيط واخرج تاني من تحت، الف الخيط واخرج من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابرة مرة واحدة بالشكل ده. ايه تاني بعد كده؟ بروح فوق السلسلة اللي جاية هعمل غرزة حشو. فين السلسلة؟ اهي السلسلة اهي، هروح ادخل فيها واشغل غرزة حشو. يبقى انا كده عملت ايه؟ اول ضلع عندي او اول ورقة للنجمة بتاعتي قدامنا اهي. تاني هكرر بطريقة اسرع شوية من المكان اللي انا واقفة فيه بتاع غرزة الحشو، هروح اشتغل في الفراغ اللي جاي ده الثلاث سلاسل. غرزة نصف عمود، ما خدتش اي ارتفاع على فكرة، وبعد كده عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين، بعديهم سلسلتين، واحد اتنين، همسك السلسلة رقم اتنين وهرتفع اعمل غرزة بيكو مكونة من 3 سلسلة، دي 1 2 3. هروح للسلسلة اللي انا ماسكاها رقم اتنين، هدخل فيها والف الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، كده اكون قفلتها بغرزة حشو. بعد كده الف الخيط مرتين وادخل تاني في نفس الفراغ بتاعي الثلاث سلاسل واشتغل غرزة عمود باتنين لفة، وبعديها عمود بلفة، وبعديها غرزة نصف عمود. بعد كده هروح للفراغ اللي فوق السلسلة واشتغل غرزة حشو. شايفين يا جماعة النجمة بتاعتنا بدأت تبان وقد ايه جميلة وشيك وسهلة في نفس الوقت. المفروض ان انا هكمل كمان 4 مرات بنفس الطريقة، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت كل ضلوع النجمة بتاعتي الستة. في المرحلة الأخيرة أنا بقى المفروض إن أنا بقفل هنا في فوق السلسلة دي بغرزة حشو، بس لو ناخد بالنا إن إحنا عملنا حشو هنا في أول مرة، فبالتالي يا إما تقفلي بغرزة حشو تانية كده أهو بالشكل ده، وترجعي تقفلي هنا بمنزلقة في أول غرزة حشو عندك، أو إنك تقفلي على طول مباشرة بغرزة منزلقة في غرزة الحشو الأولى دي أهي بالشكل ده، ودي طبعا اسهل لك. في النهايه بتكون النجمه بتاعتنا. وعلى فكره في قناتي الجديده برضه كروشيت مع رندا شرحت كتير على فكره، في عملت هلال رمضان مجسم زي ده كده بالباترون، وكمان عملت هلال مش مجسم مسطح بالشكل ده برضك بالباترون، وعملت نجمه تانية نجمه الجراني معموله بغرزه الجراني جميله جدا، والباترون بتاعها سهل جدا وبسيط وفي نفس الوقت شيك جدا وحلوه. اتمنى طبعا ان انتوا تشرفوني في قناتي الجديده كروشيت مع رندا وتعجبكم، ولان كل الشغل فيها على فكره بيتعمل بباترونات، يعني اغلب شغلي في قناه جديده هو شغل باترونات، يعني شرح كورس تعليم مبادئ الكروشيه وشرح باترونات الكروشيه طبعا لكل الحاجات اللي بنعملها مع بعض في قناه تانية. اتمنى طبعا ان هي تعجبكم الشغل فيها ويعجبكم كمان شغلي هنا في قناه وي. دي كانت فكرتي النهارده، كل سنه وانتم طيبين. اتمنى ان الفكره تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.